سبحانك ربي، سبحانك رب الملكوت والجبروت، وسبحانك يا من خلقت الكون ولا تموت. سبحانك اللهم سبحانك، لا إله إلا أنت. أنت الله الحليم الكريم، رب السماوات السبع، ورب الأراضين السبع، ورب العرش العظيم. اللهم لك الحمد، أنت رب الأرض والسماوات وما خلقت. الحمد لك، أنت الحق، ووعدك الحق، ولقاؤك حق، وقولك حق، والجنة حق، والنار حق، والرسل والأنبياء حق، ومحمد صلواتك عليه حق. اللهم لك أسلمت، وبك آمنت، وعليك توكلت، وإليك أنبت. اللهم يا عالم سري وجهري، اغفر لي ما قدمت وما أخرت، اغفر لي ما أسررت وما أعلنت، وما أنت أعلم به مني إن ما علمت. اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نقني كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس، واغسلني بالماء والثلج. اللهم ما أعطيتني من نعم أو بأحد من خلقك فهو منك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد بعد الرضا، كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم إني أستودعك قلبي، فلا تجعل فيه أحدا أكثر منك، وأستودعك ربي نفسي، فلا تجعلها رفيقتي إلا في مرضاتك، وأستودعك ما أعطيتني ورزقتني، فاحفظه لي من شر خلقك. اللهم كما جعلت نبض قلبي يزيدني عمرا، فاجعله يزيدني منك قربا وتعلقا. اللهم اجعل نفسي بك راضية، ومن الكره خالية، وبحبك وحب عبادك صافية. واجعل اللهم وفاتي في صلاة بين سجدة وتسبيح وركوع، واجعل آخر كلام الشهادة بأنك ربي لا أشرك بك شيئا، ومحمدا عبدك ورسولك. سبحانك رب، سبحانك،